نغم ليفربول. الله يخرب بيتك ما طلعت الا انت، الله يخرب بيتك ما طلعت الا انت. شو في يا رجل؟ شو قلب صلاح يا معلم؟ قلب ميسي رونالدو الموسم. شو عم تحكي انت؟ لاعب هلا حاليا يا اخي مصيبة هذا اللاعب، اقسم بالله مصيبة. شو لا عن جد تحكي هلا ككرة قدم، تحكي كلاعب football، مش مصيبة، كارثة يا رجل، والله كارثة يا رجل. هدف اخو شليتي، هدف اخو شليتي يا رجل. شو شوف انت ال control، رجع الدفاع لورا، غدرهم وغدر الحارس واحتفل. الاتجاه الدوري قد يكون انت يا صلاح. الله على هيدا منافس بالمر الاول هلا حاليا على الكرة الذهبية يا جماعة. واحد يحكي الحق، صلاح منافس بالمر الاول على الكرة الذهبية، وفينا نحط كمان لامين يامال فينيسيوس هلا ثالثة رابعة، بس اول شيء هلا حاليا فيك تقول صلاح وبالمر منافسين على الكرة الذهبية هلا بهالوقت. واحد يحكي الحق. الله يخرب بيت ام ليفربول.